Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Univers de la physique et de la chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 21, mesure du volume d'un liquide, dans la page 21. Donc nous avons déjà parlé précédemment des unités de volume et nous avons différencié entre la capacité et le volume. Donc on va continuer cette leçon dans la première partie. La deuxième partie, on va parler de la mesure du volume d'un liquide. Donc d'une unité à l'autre. Donc من وحدة إلى أخرى. Donc احنا déjà تكلمنا على لو فوليوم وتكلمنا على لا كاباسيتي. دونك دابا شي مرات كنحتاجو كتكون عندنا ان كاباسيتي وكنبغيو نرجعوها فوليوم، وشي مرات كيكون عندنا فوليوم كنبغيو نرجعوه كاباسيتي. دونك في هاد الحاله كيسكون دوا ايتيليزي هاد لو طابلو اللي يعني كيخلينا نمشيو من لو فوليوم فير لا كاباسيتي ومن لا كاباسيتي فير لو فوليوم. دونك on doit savoir convertir les unités. اذا خصنا نعرفو نحولو الوحدات، c'est-à-dire passer d'une unité à une autre et dans tous les sens، يعني في جميع الاتجاهات. في جميع خصنا نمشيو من الفوليوم لا كاباسيتي ومن الكاباسيتي vers le volume. À retenir, on a un litre est égal à un décimètre cube. يعني واحد السعة ديال un litre est égal à un décimètre cube. دونك هاد لو طابلو هذا فيه ان ايرور، هاد الخطا هذا فيه خطا. دونك انا غادي نجيب الطابلو الصحيح. دونك عندنا ان لتر ايتيغال، دونك راه هما كيقولوها هانت ان لتر ايتيغال. دابا الا جيت هنا درت ان لتر سي لا ميم شوز كو ان ديسيمتر كيوب. دونك ان لتر ايتيغال ان ديسيمتر كيوب، ولكن في هاد لو طابلو الا حطينا هنا ان ديسيمتر كيوب غيعطينا سنتيلتر، وبالتالي هاد لو طابلو ليس صحيح. دونك c'est-à-dire qu'un récipient ayant la capacité d'un litre peut contenir un volume de liquide 1 décimètre cube. يعني إلا عندنا واحد الإناء أو واحد لو ريسيبيون اللي كيهز 1 لتر، إلا خدينا لو فوليوم ديال 1 ديسيمتر كيوب ودرناه في داك الإناء غادي تملأ كومبل. دونك هذا هو المقصود ب 1 لتر est égal 1 décimètre. دونك هاد لو طابلو ديال الكونفرسيون خطا، خصو يتصحح. دونك غادي نمشيو جو نونطرين. دونك هنا غادي نديرو تحويلات باستعمال الطابلو ديالي. Utiliser le tableau de conversion fourni pour effectuer les conversions suivantes. إذا دابا هنايا غادي نحاولو نطبقو داكشي اللي قلنا في البداية، convertir les unités, c'est-à-dire passer d'une unité à une autre. Donc 1 litre est égal à combien de centimètres cubes. إذا هنايا بغيت نشوف 1 litre، ها هو 1 litre شحال كيساوي ديال لي سنتيمتر كيوب. يعني غادي نزيد لي زيرو حتى نوصل للوحدات لي زونيتي. دابا هادو لي ديزين وهادو لي سونتين ديال السنتيمتر كيوب. اذا خصني نوصل لهنا، ما نوقفش هنا، ماشي هذا هو السنتيمتر كيوب. السنتيمتر كيوب واحد، خصنا حتى نوصلو حتى لهنا. اذا كومبيان ايتيغال ا 1000 سنتيمتر كيوب. 1 سنتيلتر، 1 سنتيلتر الا بغيت 1 سنتيلتر غنحط واحد في لونيتي ديال السنتيلتر ديال لا كاباسيتي. combien est égal de centimètres cubes. إذا إلا بغيت شحال كتساوي بالسنتيمتر كيوب غنزيد زيرو. إذا هنا وصلت للسنتيمتر كيوب، c'est-à-dire 10. donc est égal à 10 سنتيمتر كيوب. 1 هكتوليتر، إذا الهكتوليتر هو هذا، غادي نحط فيه 1 وخصنا شحال كيساوي ديال المتر كيوب. إذا المتر كيوب جاي قبل الهكتوليتر، إذا غادي ندير 0,1 c'est-à-dire est égal 0,1 متر كيوب. 1 millilitre، 1 millilitre، إذن millilitre سعة. combien est égal ديال لي سنتيمتر كيوب est égal à 1 سنتيمتر. دابا يعني شنو خص التلميذ يعقل؟ خصو يعقل على هادي، يعقل على أن 1 لتر est égal à 1 décimètre cube.
ويعقل على 1 مليلتر est égal 1 سنتيمتر. دونك هادو هما اللي خصهم يتحفظوا عن ظهر القلب. وهادو كتلقى الاستاذ شي مرات كيكتبهم عندك في السبوره ولا يعني قرابين ليك، لان هما اللي كيخليونا ندوزو من لا كاباسيتي فير لو فوليوم اي دو فوليوم فير لا كاباسيتي. دونك اون باس دابا دوزيامون هو الموضوع ديال لا سايونس ميزور دو فوليوم اذا ليكيد. اذا دابا الا بغينا نقيسو الحجم نتاع واحد لو ليكيد، لا بروشين فوا غنشوفو الحجم نتاع ان سوليد. دونك كيل سون لي انسترومون دو ميزور، شنو هما يعني دونك ادوات القياس. Je pose la question. Donc la question qu'on va poser, quel instrument doit-on utiliser pour mesurer le volume d'un liquide؟ يعني شنو هي الأداة اللي غادي نستعمل باش نقيس الحجم نتاع واحد لو ليكيد. دونك دابا غادي نحطو دي بروبوزيسيون. دونك مثلا غادي نقولو دونك مثلا un récipient gradué. يعني شنو هو ان ريسيبيون غراديي؟ يعني واحد الاناء مدرج. مثلا ان éprouvette graduée، éprouvette graduée. مثلا لا فيول جوجي etc. دونك انبوب مدرج او لا ليبروفيت غادي نشوفوها حتى هي، وعندنا لا فيول جوجي حتى هي غادي. هادو دي بروبوزيسيون. دابا غادي نمشيو لجاناليز لو دوكيمون. بور ميزوري لو فوليوم دان ليكيد، اذا لقياس حجم واحد لو ليكيد واحد السائل، on peut utiliser des récipients comportant des gradations. دونك هنا لاحظوا انهم كيعطيونا بان خص لا بد من وجود لي غرادياسيون. شنو هما لي غرادياسيون؟ هما التدريجات. هذا دابا هادي سي اون ايبروفيت كي غراديي. دونك او ان تري دو جوج. اذا شنو هو ان تري دو جوج؟ ان تري دو جوج فوالا هنايا هما كيشرحوا ان تري دو جوج. quand le liquide arrive au trait de jauge, on a 250 millilitres. Donc le trait de jauge هو كتكون عندنا بحال دابا هاد لا فيول جوجي كتكون هكا مثلا. هاد لا فيول جوجي دايرين لها واحد لو تري، ولكن اسكي لي غراديي؟ ني با غراديي. دونك هنايا كيديروا هنا مثلا الا وصلتي لهنا 250 مليلتر، يعني الا ملأتيها وصلتي حتى لهاد لو تري هذا، راه غادي يعني غتكون عبرتي 250 قستي 250 مليلتر دو فوليوم. ولكن الا دزتي الفوق مثلا اولا بقيتي لتحت في واحد المستوى ما تقدرش تعرف. علاش؟ بيسك هاد لا فيول جوجي ني با غراديي. بار كونتر لي بروفيت كيمكن تعطيك لو فوليوم في اي مستوى ديال لو ليكيد، في اي نيفو ديال لو ليكيد كيمكن تعطيك. علاش؟ لانها الي غراديي. دونك هذا هو الفرق بين لا فيول جوجي. اذا لا فيول جوجي مرتبطه بلو تري، ان تري، وكيكون مكتوب عليها الا وصلتي لو تري ها قد. ولا فيول جوجي مختلفين، كاين ديال 250 مليلتر، كاين 150، كاين 100، على حساب شحال كتهز ديال كل وحده ولا كاباسيتي نتاعها. ولكن بالنسبه لي بروفيت الي غراديي. دونك هنا كنشوفوا لا غرادياسيون، هنا لا غرادياسيون التدريجه. هنا كنشوفوا الخط اللي خصها توصل ليه باش تعطينا لو لا كاباسيتي ou bien le volume. Donc observez les prouvettes et la fiole jaugée. Donc هادو هما جوج ديال لي زوتي او لي جوج ديال لي انسترومون qu'on peut utiliser pour mesurer le volume d'un liquide. Donc préciser. دابا لا كيسيون préciser، حدد
lequel des deux instruments peut être utilisé pour mesurer. إذا شكون من هاد الجوج ديال الأدوات اللي نقدروا نستعملوا باش نقيسوا ديفيرون فوليوم. إذا واش هادي ولا هادي؟ إذا لي بروفات هي اللي غادي تساعدنا. علاش؟ لأن هادي كتعطينا قياس واحد، بينما هادي كتعطينا ملتي ميزور، يعني دي ميزور ديفيرون، دي ميزور ديفيرونت. دونك هنا دونك اللي كتعطينا ديفيرون فوليوم سي لي بروفات، وخصها تكون غراديي، لان كاينه لي بروفات كي ني با غراديي. الا ما كانتش غير مدرجه ما غاديش تعطينا ملتيبل ميزور. دونك لي بروفات غراديي. شكون اللي كتعطينا ان فوليوم دوني، يعني مكتوب عليها 250 مليلتر، 100 مليلتر، 200 مليلتر، سا ديبون شنو مكتوب عليها وسويفون الخط. دونك هي لا فيول جوجي. دونك اليوم تعرفنا على جوج ديال لي زانسترومون، واحد كيعطينا ديفيرون فوليوم، واحد لانسترومون كيعطينا ان فوليوم دوني pour mesurer la capacité et le volume d'un liquide. Voilà, c'est la fin de la séance concernant la mesure des volumes d'un liquide.